الزبونة، بس راح افصل لها عدل مو رياضي، نغير لها شوي. تمام، يلا هسه هذه القطعة 2.5 متر مطبوقة أربع طبقات. هذه جهة مسدودة وجهة مفتوحة، وهذا الجهة مقابلها كلها مسدودة. عرض الكتف 21، أنزل 23، محيط الصدر 30، راح أسوي 32. بالرياضي ما أحفر هاي حفرة الأبط، ليش؟ لأن أنا أدري بروحي راح أقلبه رياضي. أنزل تخصيبة 10 سنتيم، هي شوية صاحبة ورك، يعني من الصدر وجو، يعني من الخصر وجوا عندها هيك يعني خلفية كلش أوفر، بين قوسين يعني عندها كرش وهاي السوالف، فالكلاش يغطى شوية. okay هسه هذا عدل مو رياضي. عليكم السلام حنان. يا وزني يلبس 85 90. هي صابونة صغيرة مكسورة. شلون نسوي فصال عدل شاكات؟ هذا لازم نفصل على قطعة حتى تفتح. ميلان الكتف 3 سنتيم، حفرة الرقبة 8 ونزولها 3. بالشكل هذا. هسه عندي هذه الردان إن شاء الله. عليكم السلام أم مصطفى. عليكم السلام شيلان محمد. حبك رياضي جد. هذا القماش كشميري إيطالي. عليكم السلام. هاي ردان مسدودة وردان مفتوحة. طول الردان 40. هسه امشي مسافة 10 سنتيم وقوس الرجل. هذا الرداء طبعا بهالشكل هذا راح يصير عندي خياط منه، وهذا الرداء راح تشتغل عرضه. هسه هذه تغليف الظهر، هذه تغليف الظهر، اي تغليف الظهر، هذه تغليف الصدر.